بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله، يا قائم يا دائم، سبحان الحنان المنان. يا باذخ يا فتاح، سبحان الحنان المنان. يا وكيل يا كفيل، سبحان الحنان المنان. يا الله يا رزاق يا الله، يا مجير يا منير، سبحان الحنان المنان. يا مفرج يا ناصر، سبحان الحنان المنان. يا قادر يا مقتدر، سبحان الحنان المنان. يا الله يا وهاب يا الله، يا مصور يا مفيد، سبحان الحنان المنان. يا لطيف يا خبير، سبحان الحنان المنان. يا بصير يا ظهير، سبحان الحنان المنان. يا مدبر يا شديد، سبحان الحنان المنان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا رحمن يا رازق المقلين، يا رحمن يا راحم المساكين، يا رحمن يا ولي المؤمنين، يا رحمن يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته، وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي.
مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا أول يا آخر يا دافع النقم، يا حليم يا كريم يا دافع النقم، يا رفيع يا منيع يا دافع النقم، يا بعيد يا قريب يا دافع النقم، يا وكيل يا كفيل يا دافع النقم، يا حكيم يا قديم يا دافع النقم، يا حنان يا منان يا دافع النقم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا علي يا عظيم سبحان رب العرش العظيم. يا حليم يا كريم سبحان رب العرش العظيم. يا حكيم يا قديم سبحان رب العرش العظيم. يا حنان يا منان سبحان رب العرش العظيم. يا ودود يا محمود سبحان رب العرش العظيم. يا نبيل يا دليل سبحان رب العرش العظيم.
يا مقيل يا منيل سبحان رب العرش العظيم يا وكيل يا كفيل سبحان رب العرش العظيم يا قاضي يا عادل سبحان رب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبا فإنه لا خير فيما لا عاقبة له وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون لا ضيعة على ما حفظه الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا الله يا الله يا الله يا رازق يا رازق يا رازق يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رازق يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رازق يا كريم يا كريم يا كريم يا رازق يا عظيم يا عظيم يا عظيم يا رازق يا ملك يا قدوس يا سلام يا رازق يا عزيز يا جبار يا متكبر يا رازق يا خالق يا بارئ يا مصور يا رازق يا ودود يا محمود يا معبود يا رازق يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا رازق يا عليم يا حليم يا كريم يا رازق يا واحد يا أحد يا صمد يا رازق يا علي يا شامخ يا باذخ يا رازق يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا رازق يا تواب يا أواب يا وهاب يا رازق يا بصير يا ظهير يا كبير يا رازق يا طالب يا غالب يا وارث يا رازق يا جليل يا جميل يا وكيل يا رازق يا كفيل يا مقيل يا منيل يا رازق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به